Bonsoir. Coucou. Aslema. Alors ce soir, on va parler de la fameuse technique de l'Ho'oponopono. Aslema, désolé, pardon, je t'aime, merci. Donc on va en parler. Je fois un minjet, l'origine. Hakim m'a dit qu'on fait sondage. Bilika, ma manager, je ne pas en story, ça sera trop long ou j'ai pas vraiment le temps de faire une vidéo et la monter et tout. Donc du coup, quand on a fait le compte live, ou pas de vidéo, un message là. Pratiquement tout le monde il a répondu oui par rapport au sondage. Donc, le col comme tu as vu parfois la technique et ou tu vois, mais moi, comme je fais mine qui fait, elle fonctionne. Je vais vous parler de la technique. Donc, la première chose que je vais vous parler, c'est l'histoire, la technique qui fait chute, l'oponopono. Désolé, je t'aime, pardon, merci. Il y a Barsha qui est en train mais Barsha qui est en train de هي الواش وكيفاش وعلاش جات. دونك باش نحكيو اول حاجه على ليستوار نتاعها، يعني الحكايه كيفاش بدات، التفاصيل نتاعها معناتها كيفاش بدات، ان بو ديستوار لوريجين نتاعها معناتها منين جات. سالو ريما، شنحوالك عزيزتي. من بعد باش نحكي لكم سي كوا سي تكنيك، سي كوا لو بونوبونو. من بعد ليك باش نحكي لكم، جو في فوز اكسبليكي كل كلمة نقولوها ديزوليش معناها باردون، علاش ميرسي، علاش كل كلمة معناها جو في فو لا ديكورتيكي باش تفهموها بوان باغ بوان. و آخر حاجة ثالث بوان اللي باش نحكي فيها باش نعطيكم لو بوتي بلوس نتاعي كيفاش نجمو نستخدمو التكنيك هذيا بالفازات نتاعها الكل، نستخدموها في حاجة تخلينا نكونو اون ميور فيرسيون دو نو ميم. Donc, bon, de toutes les façons, il va être enregistré. Je n'ai pas le temps de filmer une vidéo proprement dite. Donc, je préfère la faire en live. Ou bien, tu auras un message là, YouTube. Mais comme vous êtes présent, c'est tant mieux. Comme ça, نبداو حتى اللي نخلطوا الجماعه اللي بعد معناتها باش يخلطوا علينا ان شاء الله في الفيديو هذايا. دونك لوبونوبونو، لوبونوبونو سي اون تكنيك كي هي هاواين، معناها جايه من هاواي، مي غيالمون قبل ما تكون من هاواي هي جات من البولينيزي اللي هي معناها اوريجينالمون بدات لا تكنيك بدات من البولينيزي. علاش؟ على خاطر هاواي ال في بارتي فازي بارتي دو تريانجل هذاك بولينيزيا، فوالا. دونك لا بولينيزي الاصل التفكير لا كولتور نتاعها. تو باش نبدا نعطيكم ان بو ديستوار بارابور ا سيت انت لي زوريجين نتاع التكنيك هذيا لوبونوبونو اللي احنا نعرفوها بكلمه ديزولي باردون جو تيم ميرسي، نعرفوها بالكلمات هذيا. مي قبل ما توصل الاربع كلمات هذيا هي اصلها شنو وكيفاش بدات. D'accord, donc c'est ce que je vais vous expliquer pour la partie, c'est une partie un peu d'histoire, pour que vous
كيفاش صار التطور نتاع البارتي هذيا. دونك قلت لكم اون بولينيزي عندهم دي برانسيب دي ريغل دو في. لي ريغل دو في هذوما اللي هما سي نقولوا نسميهم لا بونسي الوا الوا ولا الوها الوها. علاش؟ على خاطر لوها اش ا ها كيما هما ينطقوها بالنسبه ليهم سي لو سوفل دو ديفان، يعني نفخه الروح ولا نفخه الروح القدس ولا معناتها كيما نقولوا لو ديفان، حاجه كي ديفين، حاجه جايه من كلكو شوز دو ديفان، يعني ربانيه، فوالا معناها ان سوفل رباني. Et aloha, معناها bonjour, je t'aime. Aloha, on appelle aloha, aloha, bonjour, je t'aime. C'est-à-dire vivre dans l'amour. يعني parmi les règles نتاعهم اللي هي اول قاعده c'est aloha, bonjour, je t'aime, يعني vivre dans l'amour. Je معناها vivre dans l'amour يعني اول حاجه l'amour de soi. L'amour plutôt, l'amour de Dieu, ou la spiritualité, l'amour de la spiritualité, بعد l'amour de soi, et enfin l'amour des autres. بعد dit l'amour dans tout ce que tu fais dans ta vie. معناها كي تعمل حاجات تعملهم بحب. Donc la règle numéro 1 نتاعهم هي vivre dans l'amour. D'accord, مرحبا بكم اللي جيتوا مازلنا كي بدينا راه ما عندناش برشا. Donc la règle numéro 2 c'est une vie au pono. Une vie au pono, ça veut dire une vie dont l'intégrité et la droiture. Yani, je suis quelqu'un d'intègre. Je m'en ai intégrité et droiture. نقولوا بدينا احنا كان نفسرها لكم بدينا احنا نقولوا انسان يتحلى بخلق الرسول. كان باش نفسرها لكم بتفسيري انا معناها بيرسونيل. دونك une vie au pono يعني La règle numéro 2, yani une personne correcte, yani une personne qui vit dans l'intégrité et la droiture, yani une scène qui est droit. كما قلت لكم احنا كي نجيو نمثلوها بالدين نتاعنا نقولوا انسان يتحلى بالخلق نتاع الرسول. دونك هذه لا ريغل نيميرو 2 اللي عندهم. لا ريغل نيميرو 3 سي دو فيفر خاطر احنا الانسان معناتها الانسان هو خطا. الانسان معناها ربي خلقه باش يخطئ باش هو يستغفر باش يعمل اكل يعدي الامتحان نتاعو ومام طون ربي عطانا مثلا لوتي نتاع الاستغفار. دونك هما لا ثوازيام ريغل نتاعهم سي ديفاسي لي زيرور عليه الصلاه والسلام. تو تشوفوا تو هذا سي جوست نعطيكم ان بو ديستوار بعد كي ندخلوا للتكنيك هي شنيه ونعطيكم هي معناتها لا ديفينيسيون نتاعها وفي شنو نستعملوها كل كلمه علاش تتقال تو تفهموني شنو قاعده نحكي لكم. تو جوست نعمل لكم في مقدمه صغيره باش تفهموا لوريجين نتاع الحكايه منين جات لو بونو بونو هذيا. ديزولي جو تيم باردون ميرسي منين جات هذيا علاش نحكي لكم في الحكايه هذيا. Donc la troisième règle, c'est-à-dire c'est d'effacer ses erreurs et effacer ce qu'on appelle les mémoires erronées. Autant narjoulha mbaad. Ou hedia bien sûr les mémoires erronées, c'est tout ce qui est pensé ou colché. Li bach nfassrou b technique hedia lo pono pono. Beh, la règle numéro 4, c'est la notion de religion. Yani houni le qaada raba بالنسبه ليهم ولا le précepte raba في الكولتور هذيا نتاعهم يقول لك il faut développer sa spiritualité, yani développer son sens du divin. انا كاني باش نترجمها لغتي انا وبديني انا وبكولتور نتاعي انا باش نقول تفعيل اسماء الله الحسنى في حياتي. داكوردو. دونك هنايا كل واحد باش معناتها هما في الكاتريام ريغل نتاعهم يقول لك لا نوسيون دو ريليجيون يعني كيفاش باش نفعل تو سكي لا ديفينيتي اون موا الديفينيتي اللي انا فيا كالبارتي ديفين اللي انا فيا اللي احنا في دينا نقول ربي يقول لك ونفخنا فيك من روحنا معناها فهمتوا. باه دونك كي حطوا قلنا او بونو بونو. دونك هوني شفتها بونو بونو حطوها مرتين. علاش زعما حطوها مرتين؟ حطوها مرتين بوغ انسيستي اسكو كيما قلنا في الغايكل نيميرو 2 او بونو اللي هو لو فات دانسيستي على لا دواتور يعني باش نرجع نفسي للصراط المستقيم
L'ourti, bien sûr, je vais me remettre dans la droiture. Je vais pas vraiment rentrer trop dans les détails. Donc, qui m'a dit que Polynésie. بعد ما البولينيزي بعد في هاواي فما اللي يافي اون لا استغفر الله خليني نكمل لكم الحكايه كيفاش كانوا يستعملوها اون بولينيزي وقت اللي كانوا قبل معناها قبل هذاك نحكيه لكم راهو دون دي سيكل افون لو 20 سيكل خاطر بعد لو 20 سيكل تبدلت الحكايه دونك كي كانوا يعيشوا هما فك القبائل كي كانوا قبائل ويعيشوا مع بعضهم وكل شيء كيس كي سي باسي كان فما لو بريتر نتاعهم نقولوا احنا زميمهم ولا لو ريليجيو نتاعهم ولا ديزون لو بريتر نتاعهم اش كان يعمل؟ كان يلمدهم اون جروب القبيله الكل يلمدهم ويخدموا ويعملوا هاللو بونو بونو هذيا اون جروب يقول لك كانوا يعملوها باش بور ديسيبي لي مالونتوندو على خاطر هما كانوا قبائل وعشائر وكل شيء دونك كان باش يخلي الدنيا تاكل بعضها باش معناها سافا سونفلامي اونتر او دونك كانوا يعملوا هذيا لو بونو بونو كانوا يعملوها اون جروب داكور دو بعد في ال 20 سيكل كيس كي سي باسي فما اون شامان هاوايان معناها من هاواي وتوا هذه ني باش تبدا لا تكنيك لا نوفيل تكنيك جديده اللي هي ديزولي جو تيم باردون ميرسي ني معناتها منين باش تتكون اون فيت وكيفاش انه لوريجين نتاعها تولي هاواين سي جوز دير سا دونك لا شامان هذه اش عملت جات الا ترافايي سور سي تكنيك دو بونو بونو اللي هي كانت تتخدم اون جروب وهي الا ترافايي دوسو باش تردها ان اوتي انديفيدويل يعني كل شخص ما عادش نستحقه احنا باش نتلمدوا قبيله الكل مع بعضنا ونعملوا لا تكنيك هذيا بوغ ابيزي لي مورس و بوغ هكا ديسيبي لي مالونتوندو وكل شيء خذيت خدمه تاع التكنيك هذيا وقالت علاش ما نخدمهاش ان اوتي انديفيدويل يعني اون ا بلو بيزوان دو سو روغروبي ما نستحقوش باش نكونوا قبيله كامله باش نجموا نخدموا بالتقنيه هذيا ولا لا تكنيك دو بونو بونو دونك كل واحد ولا il peut la faire وحده selon ses besoins selon le problème qu'il veut régler et ça c'est à partir de là que technique هذه elle a été réduite ou elle est تتحطت في اربع كلمات اللي هما désolé pardon merci je t'aime donc jusque là juste حكيت لكم un peu d'histoire منين بدات الحكايه وكيفاش تطورت وكيفاش ولات الاربع كلمات هذوما هون جوسكو لا je vous ai juste parlé d'un peu d'histoire يعني عطيتكم التاريخ نتاع التقنيه هذيا وكيفاش باهي توا باش نحكيو على سي كوا لو بونو بونو هذيا لي 4 مو ماجيك ولا لا تكنيك دو بونو بونو سي كوا دونك هي شنو هي تعتمد على ان برينسيپ لو برينسيپ هذيا اتفقوا عليه في الديفلوبمون بيرسونيل علوم الطاقه لا فيزيك كوانتيك معناها لي ميدسان كوانتيك الكل اجتمعوا على نفس الحكايه هذه اللي هو سي ان برينسيپ اللي حتى لا تكنيك دو بونو بونو تعتمد عليه اللي هو انه شاك بيرسون اللي ريسبونسابل اي 100% ريسبونسابل دو سابي intérieure بالسلام نتاعها الداخلي et elle est à 100% responsable de son comportement et de ses actions. اش معناها يعني chaque être humain il est le créateur يعني هو اللي يخلق ce qui lui arrive يعني هو اللي يخلق الواقع يعني الواقع هو ما هو الا كيف ما ديما نقولوها وقوع افكارك في حياتك ولا في دينتك يعني انت اللي عندك لهنا من معتقدات من دي بيرسبسيون من اللي تحب انت هو يتمثل في الرياليتي نتاعك دونك هوني في التكنيك دو بونو بونو يقول لك شاك بيرسون اللي ريسبونسابل
de sa paix intérieure, yani salam nta3ak al-dakhli, enti responsable ali ou enti responsable de tes actions, et donc enti tu es créateur de ta réalité. Yani enti li takhlaq al-waqa nta3ak, mouch houa al-waqa, il existe ou enti tu vas vivre avec. Donc on ish yqollek, yqollek il est inutile manta zayed annak Zayed, tu veux changer les autres ou là tu veux changer les situations. Donc, il est inutile de jouer le rôle de victime. Yani houni, puisque dans la responsabilité, tu es responsable de tes actes, tu es responsable de ta paix intérieure. Yani enti, tu es responsable de ton bonheur. Yani enti, soit tu décides d'être heureux, soit tu décides de ne pas être heureux. Donc houni, يقول لك زيد انك انت تحب باش تكون معناتها فرحان ولا تكون شيخ ولا حاجه, تحاول انك تبدل الاخرين والا تغير لي سيتوياسيون او دو جوي دو رول دو فيكتيم, يعني نقعد انا في الرول دو فيكتيم, هو اللي عمل لي, هو سبب الاخرى سبب ايتترا. دونك فوالا, دونك دو لو بو اوبونوبونو اللي هو ce qui signifie, entre autres, à part la définition à l'article comme là où il y a, c'était juste un peu d'histoire pour savoir منين بدات القصه نتاع التكنيك هذيا كيفاش بدات, اللي هي le Ho'oponopono كيما كتبتها لكم انا في فوني épinglé. En fait, c'est recréer l'ordre universel. Et là, quand je dis universel, on parle et il parle, il parle de l'intérieur. Yani معناتها l'universel, il se trouve à l'intérieur de soi. Et dès qu'allez d'ailleurs Rabbi, il قال لك لا يغير الله بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. بقوم مش معناها العباد اللي دايرين بك, يعني يحكي لك على الواقع وعلى الواقع اللي انت عايش فيه, y compris فيه العباد, y compris les situations, y compris les obstacles والمشاكل اللي تنجم تعرضك في حياتك. دونك هما هوني يقول لك c'est une définition de recréer l'universel. Et là, quand on dit l'universel, c'est-à-dire ton monde intérieur. Yani, kol ma bidakhlek. Donc, pour que je puisse trouver des résultats à l'ouaqa' nta3i, il faut que je travaille sur l'universel, les fidèles, yani mon monde intérieur. Yani, je suis à 100% responsable de ce qui se passe dans ma vie. Et comme ça, je sors min anni notre fi le rôle de victimisation. Et comme ça, je peux prendre mon univers ou elle, hayati, je peux la prendre en main. Ou ma'adj, la X, la Y. Et là, je suis complètement et à 100% responsable de ce qui se passe dans ma vie. Donc, on est donc l'essentiel de la méthode. Ninja, c'est quelle formule magique, t'as l'arbre à calimer, t'as dit, l'oponopono, je t'ai, désolé, pardon, je t'ai, merci. C'est de là, l'ijet, l'arkeye, dika, ou kharjou, la formule avec quatre mots, l'ihouma, désolé. Désolé, pardon, je t'aime, merci. Ou je vais vous dire tout à l'heure كل كلمة شنية معناها وكل كلمة لشنو ترمز كي أنا نقولها, خاطر فما برشا ناس يسمعوا برشا عباد تحكي je t'aime, désolé, pardon, merci, mais ils ne comprennent pas ce que c'est, ou حتى كيف جربوها يقعد نهار كامل يقول désolé, je t'aime, pardon, merci, mais حس حتى changement, mais حس la paix intérieure que normalement elle devrait procurer cette واحد, علاش على خاطر ما حناش فاهمين ni l'origine نتاعها منين جات ni علاش جات ni la formule magique, si je peux dire ça comme ça, de quoi elle est constituée, ou les mots et donc qu'est-ce qu'ils veulent dire et qu'est-ce qu'ils veulent toucher. Donc on y les quatre mots magiques, les formules et les quels t'amènent en tribu ou elle est avec le temps on l'a retraitée pour qu'elle puisse être travaillée sur un plan personnel et sur un problème bien spécifique, ou elle a une situation bien spécifique. Là je vais essayer enti devant une situation désagréable, une émotion qui est vraiment très forte, ou elle face à un conflit, ou elle a jeté qu'une pensée négative, etc.
Tout simplement, tu vas réciter ces quatre mots magiques, lioma, désolé, je t'aime, pardon, merci. Mais, ana ch hkit lkom qbilika, qult lkom elli la formule magique hadiya تخليني الباز نتاعها لو برانسيب نتاعها سي لا ريسبونسابيلتي يعني انا جو سوي ريسبونسابل دو تو سكي اريف دون ما في جو سوي ريسبونسابل دو تو سكي مونتور جو سوي ريسبونسابل من هذيك الحاجه صارت لي دونك هوني وقت اللي جو في ريسيتي سيت فورمولا لا توت ان كونيسون اللي انا معناتها j'admets خاطر انا وقت اللي جو ريسيت لا فورمول je vais admettre que انا je suis responsable donc هوني la responsabilité تعلمني l'autonomie تعلمني اني نكون autonome هذه اول حاجه ثاني حاجه تعلمها لي تعلمني le lâcher prise يعني انا j'arrête de tout contrôler le lâcher prise وتفرجوا على الفيديو نتاع le lâcher prise توا تزيد تعاونكم وتخليكم تتعمقوا تتعمقوا معناها اكثر بون دونك هوني وقت اللي جو في ريسيتي لا فورمول و انكور انا في مخي ديجا حاطط لو برانسيب وفاهم انه انا جو سوي ريسبونسابل دو تو سكي اريف وكل شيء دونك سيت فورمول لا ايل فا مانسيتي اي مونكوراجي ا فير اون ايكوت انتر يعني باش نسمع ذاتي من الداخل بعيد عن التشويشات اللي نجمو يصيروا بعيد على هكا لي بارازيت اللي نجمو يدخلوا اللي ما يخلونيش نسمع الانتيريور نتاعي اللي يخلوني نختص دون ان سيلونس اللي يخلوني جو بلونج دون موا ميم اي جو سوي ا ليكوت دو موا ميم او ليو دو في عوض اني نقعد ندخل دون لو رول دو فيكتيميزاسيون اي جو سوي دون لو رول دو لاكوزاسيون جاكوز اكس اي جاكوز ايغريك من نعرفش انا لا سيتواسيون ولا جاكوز اكس نقول له انت هو السبب هو اللي مرضني هو اللي عمل لي هو اللي ما خلانيش هو اللي ما قاليش الدوله اللي ما عندهاش فلوس الدوله الاقتصاد ندرشوا دونك بالفورمول هذه سافا ميدي اما بيزي ا مي روسنتري سور موا ميم ا لاشي بريز سورتو لاشي بريز وننصحكم تفرجوا برشا امشيو تفرجوا بالفيديو نتاع لاشي بريز اي كوم سا جو سوي ريسبونسابل دو ميز اكت باهي توا يقول القاي هالاربع كلمات هذوما شنو هي معناتها هالاربع كلمات هذوما كيس كيل فون مو رابورتي خاطر وراء كل كلمه il y a bien sûr une explication. Ben, donc juste jusque là avant ma notre l'explication, est-ce que vous avez une question par rapport à ce que j'ai dit? Là, je n'ai rien dit de واحد. Juste un titre comme c'est quoi l'histoire نتاع الحكايه معناها منين بدات وكيفاش وعلاش معناها التاريخ نتاع التقنيه هذيا ومنين جات وحكيت لكم c'est quoi التقنيه هذه معناتها enfin c'est quoi son principe على شنو تعتمد وعلى الكولتور اللي جات منها وتوا جو في فوز اكسبليكي لي كاتر مو ماجيك علاش نقولوهم وكل كلمه شنو تعني دونك سي جوسك لا يا اون كيستيون قبل ما نكمل نتعدى للي بعدها ترى نستناكم شويه بالك شي فما سؤال سينو اون باس Ben, je pense qu'il n'y a pas de question. Alors, أول كلمة اللي هي désolé. Ben, كي نقول désolé, ش معناها؟ كي نقول désolé, معناها أنا je reconnais la situation. يعني أنا je reconnais ما لقيتش الكلمة بالعربي سامحوني. Donc je reconnais la situation, je reconnais ce qui m'arrive. معناها نفهم. Je l'observe et je l'accepte. Désolé, يعني je reconnais la situation ou la chose qui s'est passée, je la reconnais, je l'observe, je la vois, et puis je l'accepte. Mais oui, c'est une kelma, elle est le pardon. Pardon, ou la kelma qu'on a dit désolé, c'est une chose qu'on dit pardon. Pardon, je m'en ai. Pardon, ça veut dire que je vais. Et la première chose que j'ai fait, j'ai reconnu la situation. Je l'ai observé et je l'ai accepté. D'accord? Le fait d'accepter, moi, je parlais un mot effaq. Ou un petit peu de faire, je fais la vidéo, je parle de la taqabbul. D'accord? C'est une chose. Pardon,
C'est-à-dire que je me pardonne à moi-même, je pardonne aux autres et je pardonne même à l'univers اللي حط لي الحاجة هذه ولا حطني في الكونفلي هذه ولا حطني في السيتواسيون هذه ولا اللي هو ولا نسميها الدنيا اللي عملت لي tout ce que vous voulez. Yani je pardonne à moi-même, je pardonne aux autres, les autres personnes s'il y a d'autres personnes en cause et je pardonne à l'univers ولا الدنيا اللي حطت لي الفازة هذه ولا الحكاية هذه اللي صارت لي. Donc le pardon, qu'est-ce qui se passe? C'est une libération. Yani ena, je vais être amené à libérer à lâcher prise en fin de compte. Je me libère. Yani je pardonne. C'est bon. Je pardonne. Je pardonne. Et je me pardonne à moi-même. Déjà, j'ai reconnu que je suis responsable de cette situation. S'il y a d'autres personnes qui sont en cause, je vais leur pardonner. Ou je vais pardonner le dunya ou le dhourouf ou le samia li tahab. Donc comme ça, je vais me libérer. De quoi je vais me libérer? Je vais me libérer de ces blocages qui pourrait survenir. Hadha khatr waqt li ana manish amel le lâcher prise ou mkabbach fi lhkaya ou j'accuse X ou j'accuse Y et je ne me pardonne pas à moi-même et je ne pardonne pas aux autres. On qu'on dit dunya makhiba, on qu'on dit kaza, waqtha je vais haka accumuler les blocages. D'accord? B. Attendez, si j'ai oublié quelque chose. Ah voilà, donc on y fait le pardon, on aide à aller, je fais le pardon à la khatr, et tant que je sais que c'est moi qui est responsable de ce qui se passe, je suis responsable de ce que j'ai attiré comme situation, je suis responsable de ce que j'ai attiré comme personne ou voilà, comme situation ou voilà, comme problème ou voilà, ghalta li ana amalta, etc. Je me pardonne. Donc là, qu'est-ce que je suis en train de faire quand je pardonne, بالنسبه لي, c'est-à-dire que je suis en train d'effacer, يعني قاعد نفسخ les mauvaises informations ou les choses qui sont négatives. يعني مانيش نكبش مانيش معناتها en quelque sorte كان نفسرها لكم بطريقتي انا وبعيدا عن ce que je suis en train de dire par rapport à l'oponopono. يعني مانيش نغذي في الايغو نتاعي. يعني je ne suis pas en train de juger, je ne suis pas en train de me mettre en position de victime, je ne suis pas en train de dire فلان هو اللي عمل لي ولا c'est à cause de lui ولا الدنيا ولا كذا ولا المعتقدات ولا حاجة. دونك قاعد نعمل في عملية التنظيف واللي هي كان جيتوا تشوفوا تتبعوا معايا وخنكمل نكملكم للاخر وبعد نقول لكم ما بروبر ديفينيسيون كان نعمل اكسترابولاسيون بارابور للدين نتاعنا. دونك قلنا ديزولي بعد ذلك باردون. الثالث كلمة ميرسي. ميرسي يعني اللي انا السيتواسيون اللي انا تحطيت فيها باش نعطيها ان سونس. La gratitude. يعني أنا باش نعطيها un sens. اش معناها؟ معناها la situation اللي جاتني اللي أنا جي attiré de ma faute. C'est de ma faute. J'ai attiré cette situation. ولا j'ai attiré ce comportement. ولا j'ai attiré cette mauvaise personne. يعني أنا اللي que j'ai attiré. أنا قلت لها désolé. قلت لها pardon. Je me suis pardonné. وبردوني تاهية والجماعة الكل الاخرين. وبعد نقول merci. يعني j'exprime ma gratitude للحاجة اللي جاتني que je vais lui donner un sens. يعني الحاجة هذيك كي جاتني باش تعلمني اون لوسون. يعني ربي كيف بعثها وتوا جو اكسبليك افيك مي بروبر مو مو بروبر لانجاج مش بالوبونوبونو. يعني جوست بور فوز اكسبليكي ونخليها هكا بلو فلويد بكلمات احنا مستنسين بهم ونعرفوهم. يعني وقت اللي نقول ميرسي باش نعمل جو في اكسبريمي دو لا غراتيتود. يعني كون جو في دوني ان سونس اش معناها؟ يعني انا اه فوالا دونك هذه لوبستاكل هذا جاي باش يعلمني هكا وهكا. دونك جو دون ان سونس ا سكي فيان داريفي. دونك جو لو رميرسي خاطر او فينال هو جاب لي حاجه باش تخليني نتعلم بها. نرى فيكم تكتبوا وتو شويه اخر نكمل لو بوان هذيا ونكمل نقرا لي كومونتير نتاعكم. دونك هوني لا غراتيتود كيس كيل فا فير؟ ايل فا كونتريبيي ا فير امورسي. يعني جو في ديكلونشي une situation positive ou elle باش نخرج من نيجاتيفيتي. وانا ديما ما نحبش جوتيليز لا نيجاسيون ما نحبش سيلوانيي دو ما نحب روحي الي فير. دونك هوني جو في فير لو ديكليك ولا
déclencher une haja positive, quelles que soient des pensées positives. La loi de l'univers, وخلقنا من كل شيء زوجين يعني اي حاجه فيها زوج حاجات فيها لو بوزيتيف فيها لو نيجاتيف يعني هي كي جاتني نرى فيها انا ان تيرم نيجاتيف سي فري مي سي سور كيل يا دو بوزيتيف ديرير بيسكو ربي قال لك خلقنا من كل شيء زوجين دونك او فينال اش مازالت عندنا لو جو تيم يعني اش معناها هوني اون فا رنوي افيك لامور او ليو دو ريستي دون لا نيجاتيفيتي يعني هوني باش نرجع للديفينيسيون الاولى اللي عطاوها لي زانسيتر اللي جابوا لا ميثود هذيا vivre d'amour, vivre dans l'amour, l'amour de Dieu, l'amour de soi et l'amour des autres. Donc voilà, هذه شرحت لكم الاربع كلمات توا باش كيف توليو اذا كان العباد اللي تحب البراتيك سيت ميثود والا اللي تسمع بها ومش عارفه تستخدم فيها بالغلط توا نورمالمون فو لافي تري بيان كومبري دونك عندنا الاربع كلمات شرحناهم شرحت لكم منين جات الحكايه كيف صارت ايتترا دونك توا باش نعطيكم ان تو بيتي ان بيتي بلوس مي قبل ما نعطيكم لو بيتي بلوس شفتوا الاربع كلمات هذوما باش نعطيكم ما بروبر ديفينيسيون انا كون جو ليكسترابول بارابور على الدين نتاعي على مي اكسبيريونس مي اللي تحبوا مي ترافو اللي تحبوا انتوما باش نقول لكم اللي هما الكلمات هذوما هما نفس هي صيغه من صيغ الاستغفار اللي هي واللي هي انا ديما نقول لكم تقولوا لي شنو هي اقرب صيغه نقول لكم هذيك اقرب صيغه استغفار لي انا وهي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يعني يا ربي انا نستعرف اللي انا الغلط انا اللي عملته دونك سي موا كي لي غامني دونك نستعرف دونك هوني سي لو ديزولي اي لو باردون كي سان كومبيني لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أنا اللي ظلمت نفسي سبحانك أنت معناها سبحانك دون لو سانس ماكش أنت اللي تعمل الغلط دونك هوني سي دو لا غراتيتود سي يا ربي ميرسي بوكو على الحاجة هذيا ونظفني من الغلط اللي أنا عملته أني استعرفت قدامك فنجيناه pardon ma rabbi بعد يقول لك فنجيناه دونك سي بون فنجيناه ايتترا دونك vous voyez انا كيف ناخذ لو بونوبونو هي او فينال سي كوم شي نو عندنا هي صيغه استغفار تنظيف هما يقول لك سي بور effacer quelque chose de négatif c'est pour effacer les données erronées اللي قلت لكم عليهم في اول لا فيديو دونك انا بالنسبه لي الصيغه هذه هي كانها في ديننا صيغه استغفار سليم مريومة هي في ديننا صيغه الاستغفار واحسن انا اقرب صيغه لنفسي واللي لقيتها ياسر قريبه من سكودي لا ميثود لوبونوبونو هي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين معناها يا ربي نعترف قدامك انه الغلط راهو جاي مني سي موا كي اتيري سيت سيتوياسيون يا ربي دونك نجيني دون سو سانس يعني انا وقت نعمل الاستغفار وتفرجوا على الحلقه نتاع الاستغفار الحلقه ان شاء الله نولي نعمل لكم حلقات تفرجوا على الفيديو نتاع الاستغفار وكيفاش التنظيف الطاقي اترافير الاستغفار دونك انا لا ميثود هذه زيد جو تروف كو سي اون ميثود نتاع تنظيف تنظيف ان فيت نتاع معتقدات و ايتترا دونك لا جو في فو دوني لو بوتي بلوس اللي انا تعرفوني ديما نحب نعطيكم لو بوتي بلوس بيرسوناليزي نتاعي انا كيما عطيتكم تفسير نتاعها هي لا ميثود اون طون كو تال وعطيتكم التفسير نتاعي انا بالكولتور نتاعي بالدين نتاعي بالسبيريتواليتي نتاعي باللي ترافو نتاعي ايتترا دونك لا جو في فو دوني ان اوتر بوتي بلوس اللي هو تنجموا تخدموا عليه اذا كان تحبوا تتخلصوا من بعض المعتقدات القديمه اللي عندكم والا لي كرويونس ليميتانت اللي عندكم اللي بوتيتر ماهيش مخليتكم تقدموا في حياتكم باهي احنا اش قلنا لا ميثود هذيا هي سي اون ميثود هما يقولوا اللي هي سي اون ميثود نتاع نعاود نرجع روحي ونعاود ننظف روحي ونعاود نرجع دون لا دواتور يعني نعاود
J'ai oublié le mot tout à l'heure que j'ai utilisé. Voilà, recréer l'universel. C'est-à-dire, recréer ce qu'il y a mendekhel, un nouveau monde, mendekhel. Donc, là, puisque c'est une méthode liée à travers le pardon, ou les quatre mots, voilà, le ponopono. Donc, à travers le pardon, il y a une formule qui nous dit pardon, je vais effacer tout ce qui est négatif, soit une pensée, soit une situation négative, soit une croyance limitante, etc. Donc, puisque la technique est là, elle permet de faire ça. Donc, ahna, علاش ليه ما نستعملوهاش باش نعملو reprogrammation جديدة للاواعي نتاعنا. يعني كل tout ce qui a été automatisé في مخنا à travers التربية, à travers اللي قريناه, à travers اللي تقالنا في صغرنا, à travers اللي تبرمجنا عليه, à travers اللي تفرجنا فيه في التلفزة, à travers البرمجيات هذوكم الكل. Donc, pourquoi pas on n'utilise pas cette méthode باش نعاود نحي كل بروغرام القديم لي بروغرام ايروني ونحط بروغرام جديد اللي هو البروغرام القديم اللي كان اون سورت دوتوماتيزم انكونسيون. يعني انا نتصرف على اساس لي كرويونس اللي عندي وعلى اساس لا كارت دو موند. احنا اون ابل سا ان بي ان ال اي اون هيبنوز سيت كارت دو موند اللي انا عندي في مخي كالحقيقه المطلقه اللي نستخيلها هذيك هي الحقيقه المطلقه اللي هما كيما قلت لكم لي ا نوتر ايدوكاسيون لي ا لي تبرمجنا عليه لي كرويونس انكولكي لي تقال لنا من والدينا اللي قالوه لنا بونا وامنا ايتترا. دونك نستعملوا التقنيه هذه بور كريي دو شانجمون بوزيتيف. يعني انا وقت اللي انا نتحط في اون سيتواسيون والسيتواسيون هذه كان بيسكو احنا تفهمنا اللي انا جو سوي ريسبونساب دو سيت سيتواسيون كو جاتير وكل شيء. دونك انا بيسكو انا je suis responsable de cette situation ou فهمت اللي انا اللي جلبت السيتواسيون هذيك ويمكن زاد ياسر انا فهمت اللي انا جلبت لا سيتواسيون هذيك على خاطر عندي معتقد كذا وكذا وكذا. مثلا عندي كان عندي معتقد انه الدنيا صعيبه والا ما تخدم ما كان كل شيء بالمعارف. هذوما معتقدات ونوع من انواع الوعي الجمعي اللي توا ولا موجود اللي الناس عايشه حياتها على اساس المعتقدات هذيك alors que ce n'est pas vrai. وماهوش معناها معناها اون ديغي باش نعملوا نوع من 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 انواع ال كومون جو في ابلي سا ال الشرك مع الله. يعني انا مثلا نخلي الواسطه بالنسبه لي كان ما فماش واسطه ما نجمش نخدم alors que j'oublie que il y a un dieu qui est encore plus grand. هو اللي خلق هو الرزاق هو الوهاب هو اللي بيده كل شيء هو اللي يقول لك كن فيكون. فهمتوا؟ دونك العباد اللي يقول لك الدنيا كما غير فلوس انت ما تنجمش تعيش مثلا هذا زاد معتقد. علاش؟ معناها خاطر جوبلي هوني نعمل شرك مع الله مش شرك بالله شرك مع الله. يعني نخلي نأله الفلوس يعني انا ننسى اللي فما ربي ونتفكر كان الفلوس وكان عرفي وكان البنكه وكان القرض وكان كذا. فو فايي سكو جو فيدير. دونك هوني اذا كان انا نفيق بروحي اللي انا اون فورمولون لا فورمول هذيا معناها utilisant la formule هذه في مخي ونفهم اللي انا جو سوي ريسبونسابل دو لا سيتواسيون اللي انا فيها توا. دونك جو بو اوتيليزي سيت فورمول باش ننظف المعتقدات اللي عندي ونحط في بلاصتهم معتقدات جديده. دونك هوني انا جي اكري اون فراز بور كو جو نو لوبلي با اللي هي قلت جو دوموند لا ترانسموتاسيون de ces mémoires erronées qui ont été à l'origine de telle ou telle situation. Yani ana je demande un rôle ana atlobu la transmutation. Yani ani nbaddel les mémoires erronées ou alla al mu'taqadat hadouma li andi al khati'a li houma sabbouli li ana nkoun fi situation hadhiya ou la ykoun andi al mushkila hadhi ou la ykoun andi al problem hadhiya etc ou tsammi ou troul en mémoire positive
يعني بمعتقدات جديدة إيجابية لنفسي ولحياتي لأكون une meilleure version de moi-même. معناها pour une meilleure version de moi-même. معناتها نعاود لكم الجملة. Je demande la transmutation de ces mémoires erronées qui ont été à l'origine de telle ou telle situation, ou تذكر la situation اللي انت فيها, en mémoire, يعني باش نبدلها en mémoire positive ou elle بمعتقدات إيجابية pour moi et pour ma vie et pour une meilleure version de moi-même. يعني باش نكون une meilleure version de moi-même. Voilà. هذايا هو كملت انا اللي حبيت نحكيه لكم اليوم على التكنيك دو بونوبونو والا ديزولي جو تيم باردون ميرسي. فسرت لكم منين جات لي زوريجين نتاعها, كل كلمه شنو هو المقصود بها, وفسرت لكم دو مون بوين دو فيو اني هي نوع من انواع الاستغفار ونوع من انواع التنظيف ولا التطهير للمعتقدات ولا للي تحبوا انتوما. دونك جو فوز انفيت فيفمون انكم تمشيو تتفرجوا على الفيديو نتاع لو لاشي بريز, وتتفرجوا على الفيديو نتاع الاستغفار والتنظيف الطاقي عن طريق الاستغفار. يظهر لي الفيديو ماهيش على انستغرام, يظهر لي على يوتيوب. وخليني توا نشوف لي كومنتير نتاعكم شنو كتبتوا لي, خاطر من قبيله ما قريتهمش. باه, وكان عندكم سؤال ولا حاجه يظهر لي مازال عندنا شويه وقت نجم نجاوبوا على سؤالات. Est-ce que ces mots sont valables pour communiquer bien avec mes adolescents? Oui, ils sont valables pour toute situation, pour toute circonstances, اي حاجه, اي بروبليم عندك, اي حاجه تنجم تعملها روحك وقت اللي تقولهم هذوما الكلمات وتستشعرهم. اون فيت تفهم كل كلمه كما فسرت لكم في اول الفيديو, كل كلمه شنو وراها, كل كلمه علاش انا نقولها, تعمل اون بريز دو كونسيونس من داخل. وتو نهار نعمل لكم اون فيديو بارابور على الصغار, بارابور على الصغار, تعاملنا مع الصغار وعلاش احنا نتعاملوا هكا اون تروف دي بروبليم افيك نو زونفون, اللي هما حاجات جايين من تربيتنا اللي هي تربيه والدينا اللي ربيهم والديهم ايتترا ايتترا. ونحكيو برشا على ديسيبلين ونعمل له درشنو درشنو, اور كو ما فما معناها il s'est avéré que tout ça c'est pas ça être parent. نحكيو على conscious parenting, يعني ما لقيتش بالعربي, سامحوني, conscious parenting, قولوا لي ترجمتها بالعربي. Je peux tout faire sauf pardonner, j'ai essayé plusieurs fois. Je passe tout mon temps à me lamenter. D'accord, ma chérie. Alors, chouf, j'ai encore quelque chose. Pardonner, ça te fera à toi du bien, pas aux autres. يعني كان واحد غلط معاك وانت tu lui as pas pardonné, ça va pas changer cette situation. ولا باش يتحس منك que tu lui pardonnes, que tu lui pardonnes pas, ça ne va rien changer dans sa tarte. انت dans sa tarte. الطاقه نتاعك انت quand tu ne pardonnes pas, الطاقه نتاعك تولي الهاله نتاعك, شوف مخارج الطاقه معناتها فيش نقول لك, عندك في الهالة متاعك نكت كحل, وفي الشاكرة القلب متاعك نكتة هاكا كحلة, لطفة عليك لطفة على أختي. فهمت؟ دونك أول حاجة باش ننصحك بها أنك تفهم أنه سيكوا باردوني بالنسبة ليكش معناها باردوني. باردوني إذا كان أنت ماشي في بالك أنك أنت سي تو باردون معناها أنت طيحت من قيمتك, والا معناها انت اللي عملوه فيك ما هو حاجه, معناها حاجه نيجليجابل والا اي حاجه, راهو سي با فري. مش هذاك باردوني. باردوني مش معناها السيد اللي عمل فيك الحاجه الخايبه معناها نورمال, لا ماهوش نورمال. ومش معناها انت موافقه على الكومبورتمون تاع اكس ولا موافقه على السيتواسيون تاع ايغريك, لا سي با سا. باردوني سي لاشي بريز, نسيب. يعني انا مسامحه مي سان فو با دير كو انا العبد هذاك مثلا نرجعه في حياتي, لا, مي انا قدام ربي جي باردوني, يعني نظفت طاقتي. ونهار اللي تو باردون حياتك تتبدل. وتفكرني, نهار اللي تو باردون حياتك الكل تتبدل, الطاقات طاقتك تتبدل, طاقتك تولي بوزيتيف, يظهروا في حياتك عبيد جدد, يظهر لك دو نوفيل سيتواسيون, حاجات مزيانه تظهر لك في حياتك.
Ben, je passe tout mon temps à me lamenter, Zedakotli. Déjà, le fait de passer tout ton temps à te lamenter, yani, inti qaada tisma' li sawt l'ego nta'ak, yani, الشيطان قاعد نهار كامل وهو بحذاك يوتوت لك وانت مد عملت له هكا مدت له ودنك وتسمع فيه. Passer tout son temps à se lamenter, ça veut dire que tu ne vis pas dans la gratitude. يعني ما تحمدش ربي وتشكره على النعم اللي انت فيها، واللي ما يحمدش ربي ويشكره على النعم اللي هو فيها، النعم هذيك تنقص بشويه بشويه. يعني هون يا عزيزتي مش نقول لك بدل تركيزك من الحاجه اللي مش عاجبتك على الحاجه الباهيه اللي عندك في حياتك. فماش واحد ما عندوش حاجه باهيه في حياته. دونك جو تو دون ان اكزرسيس، chaque soir avant de t'endormir, اعمل كراسه سميها لو جورنال دو لا غراتيتود، وكل يوم تحمد ربي على خمسه نعم انت عندك. وتتشوف روحك كون تو فا انيميري خمسه نعم، تولي minimum tu énumères dans les 10 voire une centaine de ni'am li houma عندك. Déjà le fait ان كل يوم الصباح تقوم وتحل عينيك وتمشي على ساقيك وعائلتك لاباس وعندك سقف وعندك دار وعندك ما تاكل، déjà هذيك نعمة يمكن مش حاسين بها برشا برشا ناس. مريم désolé pardon merci je t'aime. Oui. Donc est-ce que l'effet est la même est le même si on est en train de la répéter inconsciemment? Tu la répètes inconsciemment si ça devient un automatisme chez toi, ou معناها tu as intégré ce que je viens de dire. يعني تفهم اني وقت اللي نقول désolé معناها je suis en train de reconnaître la situation. وقت اللي نقول pardon معناها je suis en train de pardonner à moi-même, à la situation, à l'environnement, à l'univers, etc. اذا كان انت كي تقولهم de façon inconsciente, mais réellement tu es consciente. يعني اش معناها؟ يعني دخلت في الانكونسيون نتاعك، يعني مش تعاود مش تقول فيهم كلام، مش تعاود فيهم كل كوم ان بيروكي. Tu vois ce que je veux dire؟ باه. Merci à toi ma chérie. حبيبتي مريوم عايشك. Donc alors c'est une méthode d'hypnose entre autres. Non, c'est pas une méthode d'hypnose. Non non, c'est une méthode de pleine conscience. De pleine conscience, tu es là, ici et maintenant. يعني انت وقت تقول désolé يعني تقول انا je reconnais la situation، انا je suis en train d'observer la situation، انا je suis en train d'accepter la situation. يعني tu es là, ici et maintenant, tu es en pleine conscience. هذه احسن حاجه فيها الميثود هذه ان هي سي لا بلين كونسيونس. شفتوا الميثود هذه انا فسرت لكم، خاطر برشا عباد يسالوني عليها وخاطر يسمعوا برشا الدورة تحكي عليها، وحتى في كتابها حكيت عليها، مي ماهمش فاهمين منين جات وكيفاش وكيفاش وسا فو دير كوا اتسيتيرا. دونك انا هوني عملت لكم ان بوتي ريزومي دو سكيلوني، منين بدات لوريجين نتاعها الميثود هذيا، منين جات، علاش، كيفاش نستعملوها اتسيتيرا، وفسرت لكم كل كلمه شنيا معناتها. والاكزرسيس هذيا يخليكم اون بلين كونسيونس، يعني تعيش اللحظه. وكونت اوني اون بلين كونسيونس نولي عندنا لا بي انتيريور، نتحكم في افكاري. هذاك علاش احنا اون يوتيليز انتر اوتر لا ميديتاسيون بور اتر توجور اون بلين كونسيونس. فاطمه ميرسي، هيفا ميرسي بوكو، ميني لوف سكاتس، محليهم محلى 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 قطوستك اللي في التصويره. ميرسي ما شيري، ميرسي ا توا اوسي. عطينا تكنيك نتاع تسامح. تكنيك متاع تسامح، تنجم مثلا اسهل حاجة انك انت pourriez-vous enregistrer le live؟ oui ان شاء الله بقدرة ربي je vais l'enregistrer عزيزتي، il sera sûrement IGTV وعلى شين يوتيوب ان شاء الله بقدرة الاله. alors تكنيك متاع تسامح بس عزيزتي مريومة، فسر لي كلمة تسامح انت شنو تقصد بها باش ما نفهمكش بالغلط. نورمالمون مازال عندنا شويه وقت. دونك مريم فسر لي كلمه تسامح شنو تقصد بها، مع تقصد بها انك تسامح عبد والا تبعث طاقه تسامح والا شنو معناها؟ احنا كان جاي مازال عندنا اكثر وقت، رانا عملنا اون بوتيت ميديتاسيون وبعثنا طاقه حب الاخوان في لبنان وفي العالم اجمع، لا محاله اون بو لو فير. اني نسامح في ساعه، لو فات انك تسامح في ساعه عزيزتي يعني انت تو ديباراس دو تون ايغو.
داكوغ، يعني انه الانسان ما يسامحش في هذيك، ما يسامحش في هذيك، معناها يشد يكبش، معناها انه لاش با بريز، ويغذي في الايجو نتاعو. معناها اش معناها؟ معناها انت اعطيني شنو المعتقدات اللي عندك على التسامح. يعني انا كي نقول لك انت كي تسامح سا فو دير كوا بالنسبه ليك؟ شنو هي تا ديفينيسيون نتاع انك تسامح؟ معناها كي تسامح معناها اون ديري السيد هذاك ما عملك حتى شيء، سي سا؟ لا، راهو كانك انت مش في بالك هكاك، راهو لا، كانك مش في بالك انك تسامح معناها معناها انت طيح قدرك ولا طيح قيمتك، راهو لا. دونك بوغ فو دير هذيك حكيت الكرامة ما تسمح ليش، وانا قدري ما يسمح ليش، وانا فلان، وانا شفتوا هذا الكل، هذا الكل سان اكزيستو با، هذا الكل صنعوا الشيطان. جاء وسوس العباد، العباد اخترعوا الكلمة هذه وقعدنا نتداولوا في الكلمة هذه، وانا كرامتي، وانا ما نسمح لكش تقول لي هكا وما تهين ليش كرامتي. انت انسان، ربي خلقك انسان مكرم، مكرم يعني tu es un être divin، يعني انت عندك المشيئة، ربي خلقك على سائل المخلوقات كيف ما الشيطان والليزوتر كرياتور هما عندهم الإرادة وانت عندك المشيئة، يعني كن فيكون، يعني انت tu es un créateur، فهمت؟ يعني انت عندك لا بوسيبيليتي باش تفعل اسماء الله الحسنى في حياتك. دونك vous voyez non elle t'a dit comment je fais باش نسامح في ساعة، عطيها اون تكنيك كيفاش نعمل باش نسامح في ساعة. ديجا اول حاجه يفو كومبروندر كو ديريير شاك كومبورتمون ميم ان موفي كومبورتمون il y a toujours une bonne intention. يعني انسان عمل لك حاجه خايبه، هو كي عمل لك الحاجه الخايبه الكومبورتمون هو اللي خايب مش الانسان. دونك هوني اول حاجه جو في ديسوسيي الانسان العبد اللي قدامي من الكومبورتمون تاعو، هذه هي اول حاجه. كون جو ديسوسي جو نو في با لو جوجي، واول حاجه هي لو نون جوجمون، وما الحكم الا لله. يعني انا جو ني با لو دووا دو جوجي. اش معناها دو جوجي؟ يعني ما نجيش نقول فلان مش حاح، فلان بيه، هذيك تولي نميمه عاد بيه وعليه، فلان اصعب معناها بالجوجمون، معناها عقابه عند ربي اصعب. دايوغ لو جوجمون، شفتوا لو جوجمون عقاب ويجي في لحظته. يعني انت تجي تقول مثلا جدي نابورت كوا، واحده تجي تحكي على رجل تقول انا راجلي صعيب، شفت هيك تقول كلمه صعيبه او ميم طون، اللي هي قالت كلمه صعيب او ميم طون هي حست بالالم. شفتوا كيفاش العقاب في ساع في ساع في لحظته نتاع الحكم اصدار الاحكام. دونك هوني باش انا ما نصدرش، اول حاجه نفهم اللي انا جي با لو دووا باش نصدر احكام. دونك جو نفي با كولي ديتيكيت على فلان، لا لما نقولش خاني، ما نقولش بيه، ما نقولش عمل لي، لا جو سور دو لا فيكتيميزاسيون. قص ورجع يا جماعه لو لايف. دونك كنت نقول لكم يعني جو في ديسوسي انت لو كومبورتمون دو لا بيرسون اي لا بيرسون، يعني التصرف نتاع الانسان والانسان، التصرف نتاعو ماهوش هو الانسان. يعني هو انسان ربي خلقه انسان كذا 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 كذا، هو تصرف خايب. دونك انا اللي ما عجبنيش مش الانسان مي التصرف نتاعو. وقت اللي جو ديسوسي و جو نو جوج با c'est bon et j'ai une paix intérieure. هذه اول حاجه، ما تصدرش الحكم ما تحسش بالالم، خاطر كي تصدر الحكم تغذي الايجو، ليجو نتاعك، اول ما تغذي ليجو نتاعك اول ما يجيك الالم، وبقدر الالم بقدر ما الايجو عالي. دونك فو فويي، دونك اول حاجه وديجا اصلا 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 انا نستمد قيمتي من عند خالقي. يعني انا وقت اللي قال لي الكلمه، قال لي مثلا جاء واحد قال لي شعرك ما خيبو، شبيه مشابشب، مي جو مون فو، هل راي نتاعو باش نتوجع انا وشبيه قال لي هكا وين شعري وين؟ مي نو، هذاك رايو هو، انا نحترم الراي، رايو هو حر فيه، ان في با امولو دوني مي بو الا دوني. شنو باش يزيدني ولا شنو باش ينقصني كي هو قال لي هكاك؟ انا المهم ربي كيفاش شايفني. انا كي عملت شعري هكا اسكو جي توشي اون بيرسون، اسكو عملت حاجه تقلق ربي، عملت حاجه ما لازمنيش نعملها؟ لا. دونك هو حر، فهمتوا؟ وقت اللي ندخل في النوسيون تاع الحريه، كل شخص هو حر، وقت انا عندي لابي انتيريور نتاعي. اوكي ميرسي بوكو، تري بيان. اي بيه كيف
C'est bon, معناها فهمنا كيفاش نعملو. باهي، est-ce qu'il y a d'autres questions, les chéris? Normalement, je vais parler au Mercol. Donc, à ce propos, je vais vous dire quelque chose. Donc, il est de rimettre comme est من منش عندك من خدمتك من انت شكون من عائلتك شكون من كرهبتك من فلوسك ليه رد بالك قيمتك استمدها من السخص نتاعك من اللي خلقك من الخالق نتاعك دونك سا سي امبورطون ممتنه الفكره وصلت الحمد لله الحمد لله ميرسي بوكو فاطمه كوكو هي فاطمه حبيت نقول لكم اللي من بيان لي ماروكان جو بونس si je me trompe. Donc, bisous à tous les Marocains. Comment réussir dans la vie malgré les problèmes? Ben, écoute-moi, ma chérie. Les problèmes. Chouf, عندنا زوز حاجات. Soit حاجات نجمو نتحكمو فيهم, حاجات ما نجموش نتحكمو فيهم. وثاني حاجة, زاد عندنا حاجة. Est-ce que c'est nous qui avons attiré ces choses-là? Ou elle, c'est pas, ما احناش احنا qui l'avons attiré. C'est des choses qui existent. Donc, انت وقت اللي تفرق بين الحاجات هذوما, وتكون انت عزيزتي à 100%, والله ما نعرف انت بنية ولا ولاية جاك دانيال. Donc, de toutes les façons. نجاوبك دونك ما وقت اللي نعرف انا اسكو سي موا كي لي زي اتيري بار مي بونسي لي فيبراسيون تاعي ال سان باس دونك اسكو زيد المشكله اسكو هي بيدها نفس المشكله قاعده تتعاود والا لا خاطر اذا كاني نفس المشكله قاعده تتعاود سيتادير كو لونيفير يل فو مو دير كو راو tu n'as pas appris la leçon il y a une leçon que tu dois apprendre اذا كان فما مشكله تصير اول كيما كنا نقول لكم حاجه ربي خلق الكون هذايا افيك اون دواليتي وخلقنا من كل شيء زوجين يعني فما الايجابي والسلبي يعني كل حاجة حاجة فيها الإيجابي والسلبي يعني هيك اللي أنت ترى فيه بروبليم وسميته بروبليم ينجم يكون هو بيدو الحل أما أنت تسمي فيه بروبليم فهمت دونك هوني انا شنو ننصحك اول حاجه قول انا في الحاله هذه ولا في السيتواسيون هذه ولا في الظروف هذه ولا حاجه اون في ميرسي ميرسي ا تو مرحبا بك عزيز جو سوي ديزولي الوغ ما شيري جو ديزي دونك انت في الظروف هذه كي انت في السيتواسيون هذيك برون دو ركول اخرج منها شوفها من بعيد وقول انا شنية الحاجة الباهية اللي وراء الحاجة اللي ظاهريا تظهر خايبة هذه حاجة تاني حاجة اني انا ما نسميش المشكلة مشكلة كي نسمي المشكلة مشكلة سي بون عينيا باش تتغمض ومسارات الوعي متاعي الكل باش تتسكر ونولي مركزة على انها مشكلة دونك مركزة على لو فولي نيجاتيف دونك لا سكو جو في مو دير هي اوكي في ظاهريا تظهر مشكلة مي بون مو جو في فوار جو في دوموندي يا ربي هي مشكلة وريني يا ربي الحاجة الباهية اللي في وسط الحاجة هذه وهوني كيما قلت لك ما نسميهاش مشكلة جو بو لابلي ان بوتي تشالنج c'est-à-dire que وما الحياة إلا لهو ولعب يعني أنا قاعد في لعبة واللي زوبستاكل واللي بروبليم اللي يجيو سو نو سون كو دي بتي تشالنج باش أنا نتعدى الستاد اللي بعده نتعدى الستاج اللي بعده دونك نطلع في الوعي متاعي وخذوها قاعدة أي مشكلة تجيكم راهي تجي لصالحكم باش تخليك تطلع في النيفو متاع الوعي متاعك به j'espère avoir répondu à ta question, enfin répondu à ta question, mais c'était très généraliste, donc voilà, j'ai essayé de te donner haka quelques ABC. Les ABC هذوما هما اللي يعاونوك وتفرج في les vidéos القدام نتاعي, quel que soit à la YouTube ou à la في Instagram. Donc lorsque l'on attire des manipulateurs narcissiques, comment arrêter d'attirer toujours les mêmes genres de personnes? Donc on y عزيزتي امشي اكتب المعتقدات نتاعك على على هوني suppose que tu as parlé à la rejel
الرجال، دونك هوني امشي فرغ المعتقدات نتاعك على الرجال، يعني قول انا كيسكو جو بونس دي زوم، كيسكو جو بونس دو موا، اسكو انت عس على كلامك، اسكو انت في حديثك نتاع كل يوم، اسكو قاعده تقول اوه انا ديما جاتيغ سو جونغ دو بيرسون. انا ظهري كان هكا عس على كلامك، شوف اسكو الحكايه جايه من معتقدات والا جايه من خاطر ايجا نقول لك جينيرالمون الاكثريه باش تكون معتقدات. به شوفوا نسكر اللايف هذيا ونعاود نحل نجاوب على دو كيستيون. عملنا اون فيديو كومون بارلي ابروندر به كومون اكسبليكي به لي في، عاودوا اكتبوا لي لي كيستيون نتاعكم في اللايف، جوست نسكر ونعاود نحل لايف واحد اخر خاطر هذا باش يتقص. عاودوا اكتبوا لي